السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. وصفة اليوم كما راكم تشوفوا معايا هو بسكوي بالبرتقال لفصل الشتاء. هما يشبهوا شويه لي غاليت. نبداو بسم الله في الوصفة. هذه وصفة راهي سهلة بزاف وما فيهاش مقادير بزاف يعني. عندي حبة بيض وغادي ندير نص باكي تاع خمارة وربع كاس تاع تشينا معصرة بيور بلا ما، ونص كاس تاع سكر ما يعادل 100 غرام. وهنا عندي قشور البرتقال، استعملت مغرفة كبيرة. وعندي 125 غرام تاع زبدة تكون بحارة الغرفة باش تساعدكم في الخدمة، و من تضربوها مع السكر تتخلط لكم بالخف، لازم تكون بحارة الغرفة. وعندي بطبيعة الحال الفرينة، استعملت 350 غرام، ما يعادل 3 أكواب. الحاجة الأولى اللي نبداو بها، نبداو السكر مع الزبدة نديروهم هكا في وعاء، نخلطوهم مليح حتى نتحصلوا على شكل كريمي. والسكر هذا كامل يذوب، نخلطوهم بالباتير ولا بالبيترا، اي حاجه كانت عندكم متوفره تقدروا تخلطوها، تخلطوا بها ليسونسيال، تخلطوهم مليح. بعد ما نخلط السكر مع الدهان مليح، راح نزيد عليهم حبه بيض. كما راكم تشوفوا القوام هنايا راه كريمي، غادي نزيد لهم البيض كما قلت لكم. نهودوا هذاك الاطراف بالسباتول باش الخليط تاعنا كاع يتخلط لنا مليح. زدت عليهم حبه بيض كما هكا، وزيدوا نخلطوهم مليح حتى يدخل هذاك البيض مليح مع السكر والزبده. غادي نزيد عليهم هنا قشور تاع التشينا، تعطيها ذوق رائع للوصفة تاعنا. بعد نزيدو عليهم عصير برتقال كيما قلت لكم، استعملت ربع كاس. سما هذه عصرت حبة تاع تشينا صغيرة، عطاتني ربع كاس، يعني راهي كافية. هنا من تزيدوا العصير تاع البرتقال غادي تلاحظوا الدهن تاعكم يعني شغل مفرفش، تحسوه تسيبارا. راكم فاهميني شاني نهضر، يفقدك شغل القوام تاعه. بصح من بعد كي غادي تبداو تزيدوا في الفرينه غادي تعاود تولي تقدر بروحها العجينه نورمال. هنا زدت عليهم السحوق تاع عطر البرتقال ولا تاع المازهر، تصيبوه عند متوفر عند اللي يبيعوا صوالح تاع الكاطو. درت مغرفه صغيره، عطاتني ذوق رائع، سورتو مي كانت الطيب، عطات واحد الريحه تهبل. هذه بالمناسبه تنجموا ديروها تنجموا ما ديروهاش كيما طلع لكم. هنا نبداو نزيدوا الفرينه تدريجيا، ما ديروش 350 غرام ديريكت. هنا زدت عليهم شويه ملح. كما تعرفوا الفرينه راهي تختلف من نوع الى اخر، دائما نقول لكم فرينه كاين اللي تشربوا كاين اللي لا، على هذيك تزيدوا غير بشويه حتى تلم العجينه تاعكم. هنا زدت عليهم نص باكي تاع خماره تاع الكاطو، ما يعادل 5 غرام. نصفوها هكا باش نتحصلوا على خليط يكون صافي، يعني ما يدناش هذوك الحبيبات في الخليط تاعنا. نخلطوهم مليح. انا استعملت الفرينه حتى 3 اكواب كما قلت لكم، خرجت لي 350 غرام. كل خطره نزيد بشويه، استعملت الكاس الاول، من بعد غادي هنايا نزيد عليهم الكاس الزاوج. هنا الفرينه بيان سور كنت غربلتها ديجا من قبل. في الاولى نخلطو غير على سرعه بطيئه، بعد نبداو نزيدو في لا فيتاس باش ما الفرينه تاعكم ما طيرش هكا توسخ لكم كل شيء. خلطوهم هكا مليح. تنجموا هنا تحبسوا وتخلطوا بيديكم باش تحسوا الخليط تاعكم اللي خاصه فرينه ولا لا، ولا تقدروا تستعملوا سباتول كيما غادي ندير انا شويه هكا.
هنا ما بغيتش نزيد الفرينه، الكاس تاعي بقالي ما بغيتش نزيد كاع، درت غير نص كاس. قلت الا خصني نزيد نكملها، ولقيت العجينه تاعي خاصها شويه فرينه، على هذيك زدت لها النص المتبقي. هنا حبست من الباتر وقضبت سباتول وخلطتهم. هذه العجينه تحسوها ما لازمش تكون متماسكه بزاف، تحسوها هكا شويه طريه، ما لازمش تكتروا لها فرينه. دوك تشوف القوام تاعها كي لازم يكون. تحصلوا على عجينه ملساء هكا تجي رطبه بزاف. شوفوا القوام تاعها كيفاش يجي داير. هنا زدت لها كيما قلت لكم نص كاس تالي اللي بقالي، سما جاتني 3 كيسان نيشان تاع فرينه. هذا الكاس يرفد واحد مانيش عاقله، واحد 240 مليلتر هكا. المهم نتوما لا كان عندكم ميزان وزنوا 350 غرام وديروها. بعد هنا بديت نلم العجينه بيدي باش نعرف القوام تاعي كي راه داير، لا خاصها فرينه ولا لا. لموها هكا، غير لموها ما نعجنوها ما والو. شوفوا القوام اللي تحصلت عليه كيفاش يجي، عفوا كيفاش يجي داير، تلفت لي الهضره. شوفوا كيفاش العجينه تاعكم تكون هكا رطبه، تحسوها بلي خاصها فرينه بصح لا، هي لا، هذا هو القوام تاعها، مازمش تزيد لها فرينه اكثر من هكا باش ما تجيكمش يابسه. هنا استعملت ورق الطهي، غادي نحط العجينه في وسطهم ونبدا نفرغ في العجينه تاعي. ورق الطهي راه يساعدكم بزاف، ولا تبغوا تاني كلي ماكش عندكم ورق الطهي عادي ديروها في طاوله العمل تاعكم وديروا الفرينه وتقعدوا تفرغوا فيها. بصح ورق الطهي يبقى احسن باش ما تبقاش تزيدوا في الفرينه وتنشف لكم العجينه تاعكم. بعد نبداو نفرغوا فيها، والسمك تاع العجينه يعني اختياري. تبغوا ديروها شويه غليظه ولا تبغوا ديروها رقيقه وتجيكم تقروش، ولا درتوها شويه السمك تاعها يكون غليظ تحصلوا على بسكويت يكون شويه طري. انا هذه العجينه قطعت لي 33 حبه، بحبه بيض وحده كما شفتوا، وكميه زبده كانت قليله. والله يبارك راهي قطعت لي كميه يعني مليحه. هيا للعجينه تاعي باش بعد ما كنت فرغتها، شوفوا كي تجي. انا استعملت هذا الطابع، هذا الطابع شغل عندي فيه سيري، استعملت الصغيره كاع، هذا الطابع كاع الصغير فيهم. تبغوا تستعملوا طابع كبير على هذا شويه كيما تبغوا نتوما. الا ما كانش عندكم طابع تقدروا ديروا غير بالكاس. هنا الطابع تاعي كان شويه لصق لي في العجين، خطره على خطره كنت نزيد له فرينه، من بعد خدمت به ديريكت. نتوما ماذا بكم ديروا الفرينه باش ما يلصق لكمش زعما يطير لكم بالخف الدوائر تاعكم. هذه كانت اول دفعه يعني. من بعد زدت لها، بقات لي كميه تاع عجين وزدت خدمتها. هذه الكميه الاولى برك، وهذو الزوائد اللي راني نقلع فيهم اكيد غادي نعاود نلمهم ونعاود تاني نفرغهم من جديد ونشكل دوائر. شوفوا هذاك الورق الطهي شحال يساعدنا في الخدمه، ممكن تجوا تقلعوها. هنا نسقموا الاطراف تاوعنا مليح باش نتحصلوا على شكل دائري، لانه كما تعرفوا بعد ما تجوا تقلعوها من ورق الطهي راح الشكل تاعها راح يخسر شويه. بصح نتوما حاولوا تسقموها وتحافظ باش تحافظ على هذاك الشكل تاعها الدائري. انا هنا استعملت مغرفه صغيره تاع قهوه، درت بها هكا خطوط شغل باش يشبهوا شويه لي غاليت. التزيين اختياري، تنجموا تخلوها كيما هكا ولا ديروها كيما انايا راني ندير في الخطوطه. من بعد التزيين يبقى لكم اختياري، يا تطيبوها كيما راهي
يعني ما تزيدوا لها والو. تبغي تزيدوا لها صفار البيض، انا زدت لها القهوه نسكافي. ذوبت شويه يعني قسم غرفه صغيره تاع قهوه، ذوبتها في ماء دافي وطليت بها الحلوى تاعي. تنجمو نتوما ديروا تطلوها بالحليب ولا كيما قلت لكم صفار البيض كيما تبغوا شويه. كيما انايا اللون تاعها شويه جا غامق على جال القهوه، على هذيك لما كنتوش تبغوا هذاك اللون الغامق تقدروا تستعملوا البيض ولا الحليب. بصح عطاتني قو شباب من طليتها هكا بالقهوه. ونطيبها على واحد 20 دقيقه هكا 180 درجه. هذه الحلوى اللي تحصلت عليها، شوفوا كيف تجي حمراء الله يبارك، وتجي تاني كطريه ما تخافوش منها. هذه كانت وصفتنا لليوم اعزائي المشاهدين، ان شاء الله تكون وصفة اليوم نالت اعجابكم. واذا عجبكم الوصفة ما تنساوش تخلوا لي جيم على الفيديو عفوا، واللي مشي مشترك في القناة نقول لكم اشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. نلقاكم في فيديو جديد ان شاء الله في وصفة جديدة. تهلاو بزاف في رواحكم، والسلام عليكم.